حنسمع مشتاقة ليك يا محرك الأشواق حنين، وفارض غرامك بالسنين. مشتاقة ليك يا واعد الغيم الهطول، وأنا هسه كنت فوق السحاب رافد حجاي وقبلاني جيك، وكل النجوم ساقت خطاوي الحب إلي قالت تجيني عشان أجيك. حتى الورود أهدتني أنفاس من عبير أهديها ليك. مشتاقة ليك قدر مواسم الانتظار كل ما صدح صوت الكنار. مشتاقة ليك بطول عرض كل البحار حتى ما رأت العين جمال. مشتاقة ليك وقربك لي فال يا مدي معنى الحب حلال، يمطرز الأحلام ظلال. مشتاقة ليك والله حالي معاك حال، ومشتاقة ليه حن الأهل ولمة الناس اللزاز. مشتاقة ليه طين البلد والقعدة في شجر الحراز، والمطرة بتحرك هوايا رزاز رزاز. مشتاقة لكل القراب اللي بيحملوا العود باعتزاز. مشتاقة لكل القراب اللي بيحملوا الود باعتزاز. فيك يا البحير حبي الكبير، وانا برتعش يوم امشي كاس. حيران كتاب الله الغدير والناس هناك بتجت لزاز. ومنك برام برد النظار الشالو كاس الكرم والجود واللي بيمشي ليهم اظنه فاز. وعد الفرسان الحن والأمان ورجالا بيقوموا الليل يشدوا الحيل وما بعرفوا الهوان. وفيك يا رهيد البردي أنا بلقى الصفا وطيب المكان، بمشيك تلس وبلقى فيك أهلك حنان، ترابط أهلك ووفرة خيرك في كل مكان. نيالا يلوحل السودان وخيرك وافر، وفيك أمان وهدى السودان هدى السودان. جميل. النص بدأ بإحساس شعر فيه شوق، أشبه بنص مكتوب لإنسان بعد شوية يتحول الشوق لمكان ورسم لوحة بتاعت وطن. ده ما تخلي سؤالي يا تسابيح بأنه النص الأنثوي متهم بأنه دائما خجول وبيتدارخل في مفردات عامة، بمعنى أنه يعني تسابيع كشاعرة عشان تقول مفردة معينة لشخص عايزة تكتب له في القصيدة بتحاول تتدارى ورا مفردات